السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا هسمع معاكم في ابو عمر الفرج الثاني، قناه ابو عمر الفرج الثاني، وصفحه التوفير الاجهزه المنزليه على الفيسبوك. النهارده معانا من المنتجات المحترمه وكسعر ممتاز، كضمان ممتاز، كجوده ممتاز. طبعا ماركه تورنيدو ماركه من الحاجات المحترمه قوي وكويسه جدا. دي الماركه بتاعتنا التورنيدو. ضمان العربي طبعا بتنزل بضمان العربي 5 سنين، وبتبقى صناعه تركي زي ما احنا شايفين كده. 7 كيلو 800 لفه سرعه دوران الموتور في اثناء العصر. طبعا بتبقى 15 برنامج زي ما احنا شايفين، ودي شاشه بتبين لنا الوقت اللي موجود وقت البرنامج، وبتكشف لنا الاعطال لو في عطله ولا حاجه لا قدر الله في الجهاز بيبين معانا هنا في الشاشه دي. وده طبعا الزراير بتاعتنا للدوره والعصر، تمام، ولو تاخير البرنامج والتشغيل او اعاده الغسيل. ده زي ما احنا شايفين طبعا بتنزل بالباب الكروم ده والشكل التحفه والجمالي قوي ده، بتنزل بلون سيلفر، والباب بتاعنا بيبقى اسود زي ما احنا شايفين. ده الموديل بتاعنا للناس اللي عايزين يعرفوا اكتر ويستفسروا اكتر عن الجهاز. نفتح مع بعض الحله ونشوفها. فتحنا مع بعض الحله، والاول وهله كده بتقدر تبص ان هي 7 كيلو، يعني حجمها كويس قوي عن بعض الشركات بتبقى ال 7 كيلو بتاعتها تحس انها داخله على 5 كيلو شويه، ال 5 ونص 6 كيلو. لا، ده حجم ال 6 كيلو بتاع ال 7 كيلو بتاعنا، حجم كويس جدا. طبعا الحله بالكامل من جوه استانلس بالكامل، غير مقاومه للصدأ، يعني مش بتصدي. طبعا بتنزل معانا بيبقى فيها وصله ميه زي ما احنا شايفين، والكتالوج والضمان بتاعنا. وزي ما قلنا الضمان بتاعنا بيبقى فيه 5 سنين من شركه العربي. طبعا بيبقى فيها اكتر من خاصيه القفل ضد عبث الاطفال، يعني الشاشه بتاعتنا ممكن بتقفل عشان الاطفال ما يلعبوش فيها، وطبعا الباب بيقفل معانا. وخاصيه طبعا الموضوع كشف الاعطال بتبان معانا هنا في الشاشه. وموضوع الرغوه الزائده او الميه الزايده برضو بيعمل معانا فيها الخاصيه دي، لانها بتبقى ذكيه. ممكن حضرتك بتقدر تستخدمي ال 15 برنامج دول، تقدر تستخدمي البرنامج اللي انت عايزاه بالظبط. حتى لو عايزه تستخدمي الغسيل بس او العصر بس، او انك تعملي اكتر من دوره غسيل عشان تنظفي اكتر. طبعا هنعمل لكم مواصفاتها تاني طبعا مكتوبه سواء على صفحه الفيسبوك وقناه اليوتيوب، وكمان الكتالوج بتاع الواتساب هيبقى موجود فيه جميع المواصفات بتاعتها وابعادها وطولها وارتفاعها وكل شيء عنها. ولو اول مره بتتابعنا على القناه او صفحه الفيسبوك تقدر تتابعنا، لان بننزل حاجات كتيره كويسه جدا من الغسالات. يعني مثلا معانا غساله هوفر هنعمل لكم عليها فيديو 13 كيلو و8 كيلو مجفف، غساله ضخمه جدا جدا جدا، 1400 لفه، في الورال بول، في الاريستون، في ال جي، في البيكو، في الوايت بوينت، في الشارب، في حاجات كويسه جدا، والزانوسي، وغسالات اطباق وفريزرات وثلاجات وبوتاجازات وكل جميع الاجهزه الكهربائيه. بنقدر حضرتك نعمل لك عليها ريفيوهات، وفي نفس الوقت يبقى معمول على خصومات كويسه جدا وعروض حلوه قوي قوي قوي. لو حضرتك مش متابعنا فاكيد فايتك كتير. حضرتك تقدر تتابعنا على اليوتيوب وصفحه الفيسبوك والتليجرام وكمان الواتساب. ان شاء الله نشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.